الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا، تفاصيل عسكرية سأعرضها لأول مرة حول معركة نوفوميخايليفكا وكامل المحور المحيط بمدينة دانياتسك. إضافة لذلك تقدم القوات الروسية في عدد من الجبهات، طبعا إضافة لكل ذلك ما حصل في أوديسا. تابعوا الفيديو حتى النهاية. أتمنى من حضراتكم مشاركته نظرا للمحتوى الهام الذي يقدم لأول مرة. أتمنى أيضا من حضراتكم أن لا تنسوا الانضمام إلى القناة. سنبدأ مباشرة باتجاه نوفوميخايليفكا، حيث استطاعت القوات الروسية لليوم الرابع على التوالي إحراز مزيد من التقدم. سيطرت على هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون، سيطرت على حزام الغابات هذا الذي يمتد من هنا إلى الضواحي الجنوبية الغربية في بلدة نوفوميخايليفكا. طبعا هذا التقدم بطول 2.46 كيلومتر. طبعا المساحة هنا بعرض 490 مترا. إضافة لذلك كما تشاهدون يوجد الكثير من التحصينات للقوات الأوكرانية هنا، تبني تحصينات في محاولة لمنع تقدم القوات الروسية من الأجزاء الجنوبية الغربية بعد السيطرة الشبه الكاملة على الأجزاء الوسطى والشرقية. طبعا تستمر المعارك في الأجزاء الشمالية الشرقية. عند هذه المنطقة تصمد الكتيبة الثالثة من اللواء 79 مع مجموعة درون في محاولة لمنع القوات الروسية من بسط كامل سيطرتها هنا. المعارك مستمرة في وسط البلدة في محاولة للقوات الروسية للاندفاع بالاتجاه الأجزاء الغربية والسيطرة على ما تبقى من الأجزاء الشمالية وفرض طوق على القوات الأوكرانية. أما في الأجزاء الجنوبية الغربية فالقوات الأوكرانية تستعين بالكثير من المجموعات والكتائب. طبعا الكتيبة الرابعة للواء 79 تقاتل في الأجزاء الغربية مع الكتيبة 146 للواء 116، والكتيبة 145 تقاتل في الأجزاء الوسطى. في الأجزاء الجنوبية الغربية في المحيط تصمد هنا الكتيبة الثانية من اللواء 79. فشلت القوات الروسية مرارا في الوصول إلى هذه المنطقة وتثبيت سيطرة فيها. إضافة إلى ذلك في المناطق الخلفية استطاعت القوات الروسية التقدم عند هذا الموقع الهام للقوات الأوكرانية. إضافة لذلك تحسن قوات الفوج 102 الروسي موقعها في هذه المنطقة. طبعا تنتشر الكثير من الألوية والتعزيزات العسكرية في كامل هذه المنطقة سأذكرها لكم. يوجد هنا الكتيبة الأولى التابعة للواء 31، الكتيبة الثالثة التابعة للواء 23، الكتيبة الأولى من اللواء 79، الكتيبة الثانية من اللواء 33. مفرزة حدود شينييف تم استخدامها إلى هذه المنطقة لتعزيزها، إضافة لمجموعات درون جروب. إضافة لذلك تستمر المعارك في اتجاه طبعا كوستانتينيفكا في محاولة للوصول إلى هذا الطريق الرئيسي الهام الذي يربط كافة المناطق ببعضها البعض في اتجاه أوغليدار. أما فيما يتعلق باتجاه بابيدا تستمر المعارك بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية نتيجة تسارع الأحداث وتقدم القوات الروسية في الأيام الماضية. وهنا بكل أسف لن تحظى الفيديوهات بمشاهدات عالية، مما يعني أنها لن تصل للجميع. أتمنى من حضراتكم دوما مشاهدة هذه الفيديوهات. طبعا توسعت القوات الروسية مضطر القوات الأوكرانية كما تشاهدون لإرسال مزيد من التعزيزات إلى هذه المنطقة. طبعا تجدون هنا الخطوط الدفاعية للقوات الأوكرانية، تم تركيز قوة كبيرة من التشكيلات الأوكرانية. نتحدث عن الكتيبة الرابعة والثالثة من اللواء 46، نتحدث عن مجموعات من اللواء 116 إضافة إلى اللواء 31 والكتيبة 197 من اللواء 124. إضافة إلى ذلك مجموعات سكالا وسكاي مونستر وجارودا درون جروب. أما فيما يتعلق باتجاه مارينكا، في محيط مارينكا باتجاه يوريفكا تستمر معركة تقدم القوات الروسية بهذه الاتجاهات. تقوم القوات الروسية بعمليات قضم، وربما هذا ما الذي يعني لا يعطي انطباعا قويا حول تقدم القوات الروسية. فعمليات القضم لا يتم ملاحظتها إلا حين تتراكم. تلاحظون ما الذي حصل أو لاحظتم ما الذي حصل في أفدييفكا، عمليات قضم ثم انهارت الجبهة مباشرة وشكلت لاحقا مساحة واسعة. وهذا ما يحصل في هذه الاتجاهات في هذه 11 جبهة التي تخوضها القوات الروسية مع القوات الأوكرانية في كامل محور دانياتسك في كامل محيط المدينة. إذا فيما يتعلق باتجاه يوريفكا استطاعت القوات الروسية التقدم بعمق 137 مترا وبعرض أقصاه 247 مترا. القوات الروسية تواصل العمل في الأجزاء يمكن القول الغربية الشمالية والجنوبية في محاولة لبسط كامل سيطرتها. توجد هنا مجموعات من اللواء 79 إضافة للكتيبة الثانية من اللواء 95 الأوكراني يخوضون هذه المعارك. إضافة لذلك هناك أفواج من الدبابات الروسية هي التي تخوض المعركة في هذه المنطقة. إذا كما تشاهدون هذه المعركة ممتلئة بالقوات، ممتلئة بالعناصر
تحاول القوات الأوكرانية أيضا في هذه الجبهة وليس فقط في جبهة أفدييفكا تأخير تقدم القوات الروسية، تأخير اندفاع القوات الروسية وسيطرتها. الأمر الإضافي الآخر، القوات الأوكرانية تبني دفاعات، مزيد من الدفاعات في هذه المناطق. بالأمس كان هناك هذين الموقعين تم بناؤهما. تحاول القوات الأوكرانية منع أي تقدم للقوات الروسية باتجاه كوستانتينيفكا من هذه الجهة، منعها طبعا. إضافة لذلك الاحتماء بهذا النهر هنا، لذلك تسعى القوات الروسية لدرس كافة الميدان كما تفعل عادة أيضا بقية الجيوش في محاولة لدرس أفضل طريقة للاقتحام بالتزامن مع وجود التشكيلات العسكرية. وبالتالي الأمر ليس فقط عبارة عن حمل السلاح والتقدم، إنما عبارة عن دراسة وعن صعوبات. إضافة لذلك تستمر العمليات العسكرية، القصف الجوي الروسي على كامل هذه المنطقة. إذا أحبائي، هذا هو التقدم الروسي في نوفوميخايليفكا، هذا ما تسعى إليه القوات الأوكرانية بتركيز حشد كبير في هذه المنطقة. أما في اتجاه أفدييفكا فالمعارك مستمرة بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية، ضغط كبير متواصل من قبل القوات الروسية في محاولة لاستعادة هذه المنطقة الرمادية والانطلاق مجددا باتجاه بوكروفسك المدينة الهامة في هذه المنطقة. طبعا تقدم القوات الروسية يعيقه إرسال القوات الأوكرانية الكثير من التعزيزات، فعلا يتم ضخ عدد كبير من القوات في هذه الجبهة. لذلك لننتظر ما الذي سيحصل، هل ستنجح القوات الروسية باستنزاف المجموعة الأوكرانية والتقدم لاحقا بسهولة؟ فلا ينفع أن يكون هناك تحصينات هنا كما تشاهدون. هذه النقاط والخطوط الزرقاء هي تحصينات أوكرانية دون أن يكون بها جنود يتحصنون، جنود أقوياء عدد كافي أو يمكن القول عدد مناسب للدفاع. طبعا هذا يضاف إليه العتاد والخطة المناسبة، فلا تكفي التحصينات وحدها. إذا فيما يتعلق باتجاه أفديفكا هذه الحال. أما فيما يتعلق باتجاه طبعا زابوروجي، بعد التقدم الهائل للقوات الروسية بالأمس، أرسلت القوات الأوكرانية قوات طبعا كتيبة مدفعية تابعة للواء الخامس تم وضعها في هذه المنطقة. تم إرسال 25 جنديا من اللواء 65 إلى روبوتيني، إضافة إلى 70 جنديا تم إرسالهم من روبوتيني باتجاه الألبية 117 118 و82 في اتجاه فيربوفي لتعزيز الجبهة هنا. بعد أن تقدمت القوات الروسية بشكل كبير، وصلت إلى تحصينات كما تشاهدون في هذه المنطقة التابعة للواء 118. طبعا يوجد هنا عدد كبير من القوات الأوكرانية. القوات الروسية تواصل تقدمها في هذه الاتجاهات. فيما يتعلق في اتجاه أوديسا، كانت ضربة الأمس الروسية تستهدف قوات من النخبة الأوكرانية تم تكريمهم في أوديسا. استهدفتهم القوات الروسية، تم إعلان عنهم تباعا حول مقتلهم. طبعا هذه الضربة يمكن القول كان بإمكانها أن تستهدف زيلينسكي، ولكن الروس لم يريدوا ربما اعتباره بطلا في حال قتلوه. هناك خطوط حمر طبعا في الحرب لا يمكن تجاوزها. الأمر الإضافي الآخر ربما هي رسالة إلى اليونان في محاولة لإدراك بما هي تطورت به خلال زيارة رئيس وزرائها إلى أوديسا. أحبائي، أيضا فيما يتعلق ببقية الجبهات، كان هناك ضربات باتجاه مطار تشوغيف في منطقة خاركيف. طبعا هذا المطار هو تم استهدافه، هذا هو تشاهدونه. إضافة إلى ذلك تستمر المعارك في اتجاه سينكيفكا. استطاعت القوات الروسية استعادة جزء مما خسرته في هذه المنطقة. تقدمت بعمق 1.2 كيلومتر وبعرض 570 مترا. بقي جزء من المنطقة رمادي. إضافة إلى ذلك عادت القوات الروسية بهذه العملية إلى قرية سينكيفكا، وتستمر المعارك في هذا الاتجاه. كذلك تستمر في اتجاه تبايفكا. أما المعلومات المتعلقة باتجاه تيرني فطبعا ننتظر مزيدا من التفاصيل. هذه المنطقة تبقى رمادية، لا صحة لدخول القوات الروسية إلى تيرني. في حال حصل ذلك سيتم إعلامكم طبعا. أحبائي، في اتجاه بيلوريفكا المعارك أيضا مستمرة بقوة بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية. ننتظر مزيدا من التفاصيل، ما إن كان سيمكن القوات الروسية إحراز مزيد من التقدم هنا. أما فيما يتعلق باتجاه باخموت فالأمور كما هي عليه في اتجاه إيفانيفسكي وبودانيفكا. أحبائي، رجاء أتمنى من حضراتكم أن ينتشر المحتوى في كامل البلاد. شاركوه رجاء قدر الإمكان. لا تنسوا التفاعل ولا تنسوا مشاهدة بقية الفيديوهات والمحتوى الموجود في القناة. شكرا لكم لثقتكم ولمحبتكم، ولا تنسوا الانضمام إلى قناتي التليجرام طبعا. شكرا لكم مجددا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.